وكيف الحال؟ يعد استخدام الخبز والطحين ومشتقاته من أكثر الأطعمة استهلاكاً حول العالم، فيقدر استهلاك الشخص الواحد من القمح سنوياً بما يقارب 67 كيلوغرام من القمح في السنة. هاي الكمية من القمح أو الطحين تكافئ تقريباً 50% من استهلاكك للنشويات والسكريات في اليوم الواحد. يا هل ترى لو أوقفت أنت الخبز لمدة 30 يوم، الخبز ومشتقاته ل 30 يوم، شو بصير في جسمك؟ خلينا نشوف شو بصير في جسمك إذا أوقفت الطحين والخبز 30 يوم، أكيد بعد الفاصل وراجعين. رغم أنه الخبز من أهم الأطعمة الموجودة على سفرنا بشكل عام، إلا أنه ما كان هذا الوضع من بداية الإنسان. فبمثل الفترة اللي كان الإنسان ما بيستخدم فيها الخبز ومشتقات الحبوب هي 99% من الفترة اللي كان عليها الإنسان على وجه هذا الكوكب. من 1% من بقاء الإنسان في هذا الكوكب اكتشف موضوع القمح وكيفية عجن القمح من خلال تعريض الحبوب للمي مع الحرارة. هذه الفترة تمثل 10,000 سنة الماضية اللي اكتشف فيها الإنسان تحضير الخبز بكفاءة، وظل يطور على طرق العجين والتحضير لحتى وصلت لذروتها في آخر 100 ل 200 سنة الماضيات. في 1885 بلش تعديل جينيا على موضوع القمح والخلط بين الأنواع المختلفة للقمح، لوصلوا في 1970 لاختراع نوع متطور من القمح معدل جينيا بكفاءة اللي هو التريتيكل. هذا النوع من القمح اللي اتاخذ على تصنيعه جائزة نوبل للعلوم كان أكثر تعقيداً في البروتين، فالجلوتين فيه أعلى وأكثر تعقيداً، الإشي اللي سمح للخبز يكون نافش أكثر وينفخ أكثر وإلاستيك أكثر. هذا التصنف من القمح صار بيقدر يطول أكثر ويعطي ييلد لحبوب أكثر في نفس المكان، إضافة لتحمله للمبيدات الحشرية والمبيدات العشبية. هذا الاشي ممتاز، لكن المشكلة أصبح هضم القمح أكثر صعوبة مما كان، فأجسامنا غير متعودة على هذا الصنف الجديد من القمح. واللي بيزيد التعقيد على موضوع القمح هو عملية التصنيع اللي بتصير على القمح بعد القطاف. فعملية إشالة القشرة وإشالة البران اللي هي منطقة اللي فيها الزيت وإشالة حتى كل الألياف الموجودة فيه بجعل القمح أو الطحين الأبيض وعبارة عن سكر خام، عبارة عن ستارش مليان بالجلوكوز، بيرفع السكر في الدم أكثر ما بيرفع السكر الخام، سكر المائدة اللي بتستهلكه في شايك صباح. فبالتعديل الجيني اللي صار على نبتة القمح والتصنيع الرهيب اللي عماله بيصير على الحبوب لتتحول لطحين أبيض، صار وتحول الخبز الأبيض أو الخبز بشكل عام إلى نقمة بدل ما كان نعمة. يا هل ترى لو وقفنا الخبز ل30 يوم شو بصير في جسمك من تغييرات؟ السؤال الأهم، لما يتحسن معدتك وتروح الغازات وينتظم السكر عندك في الدم وتروح الغازات عندك ويزيد نشاطك، هل بترجع تاخذ الخبز؟ خلينا نحكي عن كل ما بصير في جسمك لما توقف الخبز ل30 يوم. أكيد خلينا نبلش بالتفاصيل، بس ببداية حلقتنا لليوم أكيد لا تنسى تعمل لايك ومشاركة بالمحتوى وتشترك بالقناة وتكبس على إشارة الجرس وجيب فنجان قهوة ورقة إذا بدك تسجل، وخلينا نبلش بالتفاصيل. أول إشي بتلاحظه لما أنت توقف الخبز هو الانخفاض السريع في قراءات السكر عندك في الدم. فأنت تقريبا ثلث كمية السعرات اللي بتاخدها في يومك جاي من الخبز والطحين ومشتقاته، واللي هي بتمثل 50% من السكريات اللي بتاخدها في يومك. فالانخفاض السريع هذا نتيجة انخفاض السكر الموجود، الجلوكوز الموجود والنشا داخل الخبز. عشان هيك يعتبر بعيد عن الصواب انك تنصح اي انسان مريض بالسكري او عنده مقاومة انسولين بتناول الخبز ايا كان مصدر الخبز، حبوب كاملة، خبز اسمر، خبز ابيض، كله له نفس الجلايسيميك اندكس تقريبا. الجلايسيميك اندكس للخبز هو اعلى مما هو موجود في السكر، فالجلايسيميك اندكس للخبز يمثل 75%، بينما السكر 65%. ويعزل ارتفاع في الجلايسيميك اندكس او قوة السكر في الخبز لرفع السكر في الدم، لانه الخبز عبارة عن جلوكوز
ويبلش تحليله وامتصاصه من بداية دخوله إلى الفم، بينما سكر المائدة ببلش الامتصاص تبعه وتحليله في الأمعاء وتحديدا في الاثني عشر. معلومة على الهامش: الجلايسيميك اندكس أو المؤشر الجلايسيمي يمثل قدرة رفع الطعام اللي بنستهلكه للسكر عندنا في الدم مقارنة بقدرة رفع الجلوكوز للسكر في الدم. الجلوكوز عادة بيرفع السكر في الدم 100، فبياخد الجلايسيميك اندكس 100، بينما أي طعام تاني بده ياخد النسبة بالتناسب للجلوكوز. طريقة حسابه هو عبارة عن مساحة المنحنى تحت ارتفاع السكر لشخص استهلك 50 جرام من السكر في الطعام. في الجلايسيميك اندكس عادة يقسم إلى 3 أقسام: قليل يمكن استهلاكه لمريض السكري، متوسط الشدة عادة لازم يبتعد عنه مريض السكري، وعالي أكيد لازم يبتعد عنه مريض السكري. القليل عادة بكون الجلايسيميك أقل من 55، بينما المتوسط من ال 56 لل 69، وعادة يقع السكر في المتوسط، بينما العالي هو ما زاد الجلايسيميك اندكس عن 70. في هذا المستوى اللي هو أعلى من 70 بقع عندنا الخبز الأبيض، الخبز الأسمر وخبز النخالة. في اليوم الثاني والثالث من إيقافك للخبز تشعر بالانزعاج وتقلب المزاج، وهذا طبيعي لشخص كان مدمن على الخبز وبياكل الخبز كل يوم، وبيمثل الخبز 50% من كمية السكريات اللي انت عم تاخدها، فبصير عندك انزعاج في الدماغ بسبب نقص السكر فكأعراض انسحابية لتقليل السكر عندك في الحمية. الشغل الثاني انه انت مدمن على نتائج هضم واستخدام الجلوتين الموجود داخل الخبز. بروتين الجلوتين الموجود داخل الخبز بيأثر على الجهاز العصبي من خلال إفراز الجلوتيومورفين بيعمل على تنشيط وتحفيز الجهاز العصبي كما بفعل المورفين ومضادات الألم. فنتيجة إيقافه أنت بتوقف إشي كان عمالك بتاخده باستمرار، أدمنت عليه، وغالبا الأشخاص لما تشم ريحة المخبز على الطريق ممكن توقف بس عشان تشتري الخبز لأنك متعود تاكله لما تشمه. قبيل نهاية اليوم الثالث بشعر الشخص بأعراض الهايبوغلايسيميا أو الهبوط الحاد للسكر، فالسكر اللي في الكبد تقريبا شارف على الانتهاء، وبصير الانخفاض المفرط في السكر ممكن يعمل صداع، غثيان، دوخة، إعراض هبوط السكر اللي هو الرجة في الإيد. عند الناس اللي بياخدوا علاجات السكري والإنسولين قد يغمى عليهم بسبب الانخفاض الحاد، فضروري إذا بتاخد علاجات تستشير طبيبك قبل ما توقف الخبز نهائياً. في صبيحة اليوم الرابع بتلاحظ أنه جسمك تغلب على حالة الهبوط الحاد في السكر في اليوم الثالث، وبالعكس أنت نشيط أكثر وعندك نشاط وما عندك شهوة للخبز، بكل بساطة لأنه الكبد تولى زمام المبادرة وصنع هو السكر بدال السكر اللي كنت تاخده من خلال استهلاكك للخبز، بعملية بنسميها جلايكو نيوجينيسيس، تصنيع سكر جديد. عادة بتكون هاي في الكبد وفي مراحل متقدمة في الكلى. في اليوم الخامس أو بنهاية الأسبوع الأول بتحس إنه الهضم عندك تغير وتحسن الأمام، فحمض المعدة اللي بيتم إفرازه صار حصرا لهضم البروتينات من مصادرها الطبيعية العالية النفع اللي هي اللحوم، وبطل في ما ينافسها من خلال بروتين الجلوتين الموجود في الخبز عالي التعقيد اللي بيستهلك حمض المعدة وبيؤدي لعسر هضم، نفخة وغازات وحمضة المعدة. بنهاية الأسبوع الأول حتتخلص من النفخة والغازات والجيرد أو الارتداد المريئي، وبتصير إنسان ما عندك هاي الأعراض اللي تعانيها من سنين. في بداية الأسبوع الثاني بتلاحظ أنه شعورك بالشبع صار يتغير، صرت معظم الوقت شبعان ما عمالك بتجوع، ورغبتك بالأكل بتقل، وبصير أكلك فترات صيامك أطول، وهذا يعزى لانتظام الرهيب الملاحظ في قراءات السكر في الدم. فبطل يجي قيمة سكر عالية موجودة في الخبز ترفع السكر لحدود السحاب، فارتفاع الجلايسيميك اندكس داخله بيؤدي لارتفاع مفرط في قراءات السكر في الدم. فإذا كنت أنت مريض سكري أو ما قبل السكري فاحرص على تسجيل قراءاتك باستمرار ومراجعة طبيبك لتعديل الجرعات، فقد تنخفض جرعات الإنسولين اللي بتاخدها إذا كنت تاخد إنسولين إلى النصف. كون حريص. معلومة على الهامش:
مرض السكري هو مرض مزمن يصيب الأشخاص نتيجة استهلاكهم المسرف للنشويات والسكريات، لكن بشرط أنه يكون عنده استعداد وراثي للإصابة بالسكري. الأشخاص اللي بصير عندهم إصابة بالسكري عادة بينتقلوا من أنهم كونهم أصحاء للإصابة بمقاومة الأنسولين، وذلك كله عشان ارتفاع كمية الأنسولين الموجودة في الدم. الأنسولين كل ما أنت بتاكل نشويات بيرتفع في الدم، واستمرارك في تناول النشويات وجبة ورا وجبة 6 مرات في اليوم بتؤدي لارتفاع مستمر في الأنسولين، بنعكس بالآخر إلى إغلاق المستقبلات في الخلايا أبوابها عن الأنسولين، وبالتالي ما بيستطيع السكر لدخول الخلايا، ولا بيستطيع الدم عندك بالانخفاض في قراءات السكر عنده، ومع استمرار مقاومة الأنسولين يصاب الشخص أخيرا بالسكري النوع الثاني. أما بنهاية الأسبوع الثاني فبتتغير عاداتك الغذائية، وبتصبح بشكل عام شعورك بالجوع أقل وشعورك بالشبع أسرع، وبصير شعورك بالشبع متغير ومرتبط بشعورك بالرضا ليس بشعورك بالامتلاء والتخمة. صدق رسولنا الكريم: حسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعام وثلث لشراب وثلث لنفس. فالسكر الموجود أو الجلوكوز الموجود داخل الخبز وارتباطه بالجلوكتين اللي هو بروتين عالي بيخلي الشخص ما يوصل لمرحلة الشبع، بضله مدمن على الأكل وبضلك تستمر في الأكل وبيفتح لك شهيتك لحتى توصل لمرحلة الامتلاء وما تقدر تتنفس. غير هيك إنه بهذا الفترة أنت عمالك بتحمي نفسك عند إيقاف الخبز من استهلاك الفايتيك أسيد الموجود داخل الخبز، اللي هو يعتبر بطبيعته أنتي نيوترينت، يمنع امتصاص المغذيات المختلفة لارتباطه فيهم وإخراجه لهم من الأمعاء من الفضلات، الله يكرمنا جميعا. فهو بمنع امتصاص الحديد، بمنع امتصاص الزنك، بمنع امتصاص الكالسيوم وكذلك المغنيسيوم، فبيأثر سلبا على هشاء العظام، وبيأثر سلبا على تساقط الشعر، بيخلي الشخص يتساقط شعره وعنده فقر دم، لأنه ما عم بيستفيد من اللحمة والحديد الموجود في طعامه. أما في نهاية الأسبوع الثاني وبداية الأسبوع الثالث فحتلاحظ أنه احتباس السوائل الموجود عندك في الجسم عماله بروح وبتبخر، إجريك عمالها بتقل الضغط عليهم، وعلامات اللي كانت تطلع على الجوارب مكان الجوارب لما بتشلح من إجرك الله يكرمك بتقل، الدوالي الساقين بتبلش ترتاح، ضغط الدم نتيجة تقليل احتباس السوائل بقل. فكل جرام من السكر اللي كنت تتناوله من الخبز بيحبس معاه 4 جرامات من المي انت عم تفقدهم من خلال التبول. وبالتالي ضروري للأشخاص اللي بياخدوا علاجات الضغط بأنهم يراجعوا الأطباء بعد، وتراجع ضغطك في هاي الفترة دائما كل يوم صباحا ومساء، حتى تعرف متى الوقت المناسب تزور طبيبك حتى يقلل لك جرعة العلاج ناتج من احتباس هاي السوائل. بما انك عم تتخلص من سوائل كثيرة في الاسبوع الاول والثاني، فحتلاقي انه في وزنك رح يصير فقدان كبير في الوزن، جزء كبير منه سوائل. في الاسبوع الاول تقريبا ممكن تنزل من 2 ل 4 كيلو من وزنك، والاسبوع الثاني كمان 2، فممكن في اول اسبوعين تخسر بحدود 3 الى 6 كيلو من وزنك بين مي ودهون. معلومة على الهامش: رغم احتواء الخبز الأسمر أو الخبز الخالي بالحبوب الكاملة على كمية أكثر من الفيتامينات، كمية أكبر من المعادن، فهو صحي أكثر أكيد من الخبز الأبيض، إلا أنه يحتوي على كمية أكبر أيضا من الفايتيك أسيد اللي بيمنع امتصاص المزيد من المعادن الأساسية ليومك، فهو بيمنع امتصاص الحديد والزنك، بيمنع امتصاص الكالسيوم وحتى المغنيسيوم. إضافة إلى ذلك فالقمح بيستهلكوا 1 2 3. إضافة إلى ذلك الخبز الكامل يحتوي على كمية أكبر من بقايا المبيدات الحشرية ومبيدات الأعشاب التي تم رشها للقمح قبل الحصاد وأثناء التخزين في الصوامع. فمن ناحية أخرى أنت بتاخذ مع الخبز الكامل كميات أكثر من المبيدات الحشرية. أما الأسبوع الثالث فهو أسبوع السيدات، فبتلاحظ السيدات إنه البشرة تبعتهم صارت أفضل، أظافرها صارت أقوى، شعرها صار أطول وتساقطه صار يقل. فالسيدة بتتعرض شهريا للدورة الشهرية اللي عادة تفقد فيها كميات منيحة من الحديد، وبسبب استهلاكها للخبز اللي بيمنع امتصاص الحديد أساسا فما في تعويض، وهذا بيبرر سبب دائما الهبوط في كميات الهيموغلوبين
وظيفة نقص الحديد عند السيدات وتساقط الشعر. أما في الأسبوع الرابع فبيلاحظ الجميع تحسن قدرته على الدخول في النوم من جهة، وعمق النوم والكواليتي اوف سليب نوعية النوم من جهة أخرى. فأنت صرت قادر تمتص المغنيسيوم والكالسيوم اللي بيلعبوا دور مهم في استرخاء الجسم والعضلات وعملية الدخول في النوم. لا تنسى أنه أساسا دخولك للنوم ومعدتك فاضية وما في نفخة وغازات وما عندك ارتداد مريئي اللي بأرقوا عادة نوم الأشخاص اللي بيعانوا منها، بخليك تنام أساسا أعمق. وانخفاض السكر معناته ما حتروح تتبول كتير في الليل إذا كنت من أصحاب السكري النوع الثاني. أما على المدى البعيد فأنت بتقلل من تعرض جسمك للمواد المسرطنة مثل البرومين المستخدم في تبييض الطحين، وبتقلل من التعرض للمبيدات الحشرية اللي استخدمت في حماية هذا المحصول من القمح أثناء الزراعة وأثناء الحصاد وأثناء التخزين. أضافة لذلك أنه أنت بتقلل السكر المرتبط عادة بخطر الإصابة بالسرطان. بنهاية حلقتنا لليوم احنا حكينا عن ايش بصير لما انت توقف الخبز لمدة 30 يوم، وبكل بساطة ما في أصدق من التجربة. واحد بياكل كتير وقليل، جرب على جسمك وسجل الملاحظات وشوف شو تغير في حياتك لما توقف الخبز ل 30 يوم. وبنهاية حلقتنا اليوم شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك للشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإذا كانت العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على شارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علي بأنك تعمل لي لايك، فإحنا بتشجيعكم نستمر. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله. تقدروا تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. بشوفكم إن شاء الله بالحلقات الجاي، وبأمان الله. مع السلامة. باي.